كيفكم كبيدات؟ جيسبر كو vous allez bien وجيسبر انكم كاملين تكونوا بصحه مزيانه وكلكم واخدين بالكم من كورونا وكلكم ما كتخرجوا حتى تاخذوا الاحتياطات ديالكم حتى كديروا لي بافيت وديروا لي غون تغسلوا يديكم مزيان. هادشي كامل باش تحافظوا على صحتكم وصحه عائلتكم. جيتكم هاد المره غنوريكم طريقه كيفاش تركبوا الايلاشز. باش تركبوا الايلاشز غادي تحتاجوا الايلاشز اي مارك كيما كانت، رخيصه غاليه. انا هنستعمل ميكس لاشز او لاكول بيان سور كاينين بزاف ديال لي مارك، كاين ديو كاين هادي كاين بزاف. انا كنستعمل هادي كنرتاح عليها. هتحتاجوا البانس باش كنركبو هو هذا، ولا ما عندكمش هذا تقدروا انكم تعوضوه بانس عادي جدا بحال هذا. البنات بزاف اللي ما كيلقاوش هاد البانس انا خرجتو في مينيسو غتلقاو عندهم و بلو بري هيبر ريزونابل، ما عقلتش شحال، المهم شي 49 شي حاجه كي بحال هكا. المهم كيركب زوين. غير انا على راسي انا بيرسونيلمون ماشي كنحط به لاشيز، كنفيكسي به لاشيز وما كنعرفش نتحكم فيه مزيان، دونك جو بريفير سبيعاتي. واخيرا ماسكارا باش انكم غتثبتوا لاشيز. بيان سور كيما كتعرفوا كاينين دو ميثود ولا 3 ولا بليزيور ميثود، كل واحد كيستعمل لا ميثود ديالو باش انه يركب اللاشيز. انا بوغ ما بيرسونيلمون كنركب اللاشيز عاد كنفيكسيها بماسكارا كوم سا كن كيتفيكساو لي، حيت ملي كندير ماسكارا قبل ما نركب اللاشيز كيبانوا لي لاشيز ديالي ملي كنركبهم عليهم كيبانوا لي ما كيعطونيش مزيان. دونك ملي كنركب انا الشفر عاد كنفيكسيهم ماسكارا كيجيو مخشيين في بعضياتهم، كيجيو فريمون واعرين. و اللي باقي ما تابونا عندي الانستغرام يدخل الانستغرام ديالي اكرام واس ميكاب. ومرحبا بكم ومرحبا باي تساؤلات، وصيفطوا لي كاع لي بروبوزيسيون ديالكم اللي بغيتوهم تشوفوهم في لاشين ديالي. ودابا يلا تشوفوا لا ميثود. كنشدو غنحتاجو بيان سور لاكول ديال الشفار. كاينين بزاف ديال الانواع ديال ليكول مي انا جو بريفير هادي كنستعملها زعما دوبي 2 جور. كنشدها لالا فوالا كنفتحها انا نكب هنايا واحد شويه. اوكي ودونك غادي نحتاجو شي حاجه باش نديرو هنايا غير في لي بور. انا كنستعمل لوري ديال البانس، تقدروا تعملوا اي حاجه بوانتو، اي حاجه كتجي هيدا كديرها غير فهاد البلاصه اللي الفوق. دونك كنشدو كنيطاليو في لاشيز كاملين غير في الفوق في لابارتي الفوقانيه فوالا بواحد الطريقه متساويه. فوالا كنخليوها تنشف تقريبا واحد 10 سكوند بحال هكاك باش ما تجلخش لنا العينين ديالنا. باش نركبوهم نورمالمون كاين اللي كيركبهم بهاد لو بانس هذا، ولا ما عندكش تقدري تركبيه ببانس عادي، سينو تقدري تركبيهم بيديك. انا لا ميثود اللي كندير سي كو كنركب بيدي و ابري كنفيكسي بهذا. هانتوما تشوفوا كنجي كنحطها فوالا كنفيكسي في كاع البلايص وابري كنشد هذا باش كنفيكسيها مزيان وكنقدم مزيان. بحال دابا هنا القدام ها هي كتشوفوها طايره شويه، انا غنهبطها فوالا كنفيكسي بهذا. كنلصق الشفر ديالي طبيعيا مع الايلاشز فوالا. فوالا بهاد الطريقه كتكون ركبات. دابا غادي نهزو لاشيز الثانيه فوالا بهاد الطريقه وغنعاودو بيان سور لا ميم تكنيك. هي هنايا في هاد المنبت ديال الرموش كنيطاليو
ونفس الطريقه كنخليوها تنشف واحد 10 سكوند بحال هكاك. الا كنتي زربانه تقدري تصوطي عليها هيدا وتخليها حتى كتبان لك لا تيكستور ديالها شدات في راسها شويه. شنو لا ديفيرونس؟ الا حطيتها هكا تقدر بحال مثلا فشي بلاصه طيبلي غتجلخلي كاع الفاغ بوبيير اللي انا دايره. دونك خصني نخليها تنشف شويه باش كنحطها في واحد البلاصه كتفيكسا فيها. فوالا دونك نشدها هكا. فوالا ديما بداو من الاخر. هاهي فيكسيتها في الاخر. عاد غادي نجي نقادها في القدام. فوالا بخي غنشد هذا ونفيكسي به مزيان. فوالا الا كانت شي بلاصه بحال هنا هي هابطه كنطلعوها بهذا وصافي. و ثاني حاجه غنديروها نورمالمون كاينين دو ميثود كي بحال اللي كتعرفوا، يا اما ديري الماسكارا قبل ما تركبي الشفار، ولا ديري شفار عاد تبتيهم بالماسكارا باش كيتخلطوا الشفار ديالك لي ناتوريل ها هما مع الايلاشز. انا بوغ ما كتعجبني لا ميثود الثانيه حيتاش انا ملي كندير الماسكارا عاد كنركب الشفار كيتبان ديك لا ديفيرونس. دونك حتى كنفيكسيهم عاد كنديرو بهاد الطريقه. فوالا كتحسهم فريمون خفاف حيت صافي كيتلصقوا مع بعضياتهم. وكندير اون ميم طون ماسكارا لتحت. والبنات نعاود نقولها لكم بحال اللي كنقولها ديما في عندي في الانستغرام، هاد الماسكارا فيما تلقاوها شريوها باغمي لي توب لي توب لي توب الماسكارا اللي جربت في حياتي كامله. ولو بري ديالها فريمون مناسب، دير 50 درهم غير. هو ما غتلقايهاش في الرباط وفي الداخل وداكشي، غتلقايه في طنجه نادور كاع داكشي اللي قريب لاسبانيا. فوالا كنديرو لتحتانيين، وديما ملي ديروا ماسكارا لتحت بقاو تحركوا في اليمين والشمال باش كيجيو كتل، كتجي بحال مركبه الشفر لتحت واخا نتيما مركباهمش، كتجي كي بحال هكا كل كتله ديال الزغب مجموعه مع بعضيتها. وقبل ما ندوزو للعين الثانيه اللي ما بانتلوش ماسكارا، ها هي ماسكارا سميتها ماكسي فولوم. ماكسي فولوم غتلقاوها في الاسبان وغتلقاوها في كاع المدن المغربيه اللي قريبه لاسبان. فوالا دونك ندوزو لا دوزيام اي بلا ميم فاصون هكا اليمين والشمال. اليمين والشمال باش كتجي كل مجموعه ديال الشعر مع بعضيتها. وفوالا هكا غنكونوا بيان سور سالينا لي لاشيز. وقبل ما كان كون فا تيرميني كنشدو كنطراسيو هنايا، راه ديجا وريتها لكم في الفيديو اللي قبل. كنطراسيو هنايا بالايلاينر، انا نطراسي لكم تشوفوا كنشدو ايلاينر كنرسمو الزاويه الدخلانيه ديال العين بالطريقه اللي بغينا حنا. انا غنديرها شويه خارجه بهاد الطريقه. غنمسح شويه من القدام جات هادي غليظه. ضروري تشوفوا واش لي دو جو بحال غنحتاج بيان سور كوطون تيج و ديماكيان. فوالا ديماكيان ديال غارنيي انا كنستعمل. فوالا ونجي نطراسي به. فوالا هانتوما شتي انا حيدت الزايد وغنشف بهاد البلاصه هذه اللي نقيه هكا. شي ما كنكونش مزعلكه داكشي كامل وكنقاد عاوتاني بهذا.
و سي بون.